السلام عليكم. النهارده جاي اكلمكم ليه ما ينفعش تبتدي على موتوسيكل كبير من ناحيه السي سي والوزن برضو. هنبتدي من اول حاجه في اوروبا بره. ما ينفعش، انا مش هنا، مش باخد اوروبا كمقياس، انا بتكلم كموضوع حته اللي هو اللايسنس والحاجات دي. هم عندهم بره في اوروبا ايا كان سنك ما ينفعش تبتدي على بايك كبيره سي سي. الاول خالص اول ما بتروح تعمل لايسنس بينفع من وانت عندك 16 سنه، او حتى لو انت لسه رايح البلد جديد بتبقى كانك صغير تمام. اول رخصه ليك بتبقى 125 سي سي اخرك، اللي هو تجيب سكوتر موتوسيكل صغير. الموتوسيكل ده مش هيعدي 80 كيلو، فانت كده كده في الامان بخوستك بكده، انت حتى لو جربت تجري مش هيحصل لك حاجه. بعد كده تاني لايسنس عندنا بتكون وانت عندك 18 سنه، تمام، او لما تتم سنتين على اللايسنس الاولى بتاعت 16 سنه، تمام. وقتها تقدر تشتري موتوسيكل لحد 350 سي سي. وقتها هم بيكونوا شايفين انت بقالك سنتين خبره، فتقدر تهندل بايك اكبر كوزن وكباقي الديتيلز اللي حواليك، فبيقدروا يدوك الرخصه التانيه. وتالت رخصة بتاخدها وانت عندك 20 سنة، بعد ما تكون قضيت 4 سنين بالرخص اللي فاتت. ساعتها تقدر تشتري اي موتوسيكل، هم بيكونوا واثقين ان انت تقدر تهندل اي مشكله تحصل معاك. زائد خد بالك ان هم عندهم اختبارات فعلا صعبه عشان تقدر تاخد اللايسنس. بيختبروا توازنك، بيشوفوا انت فاهم في البايكس ولا لا، كميكانكس كل حاجه لازم تكون فاهمها كويس عشان يتاكدوا ان انت مش هتاخدها تموت بيها نفسك. طيب الفكره ببساطه ان انت لما بتجيب موتوسيكل هو غير العربيه خالص. الموتوسيكل انت اول ما بتدوس بنزين كده هو بيطير حرفيا. فانت تتخيل لو انت صغير مثلا عندك 18 سنه كنت دماغك عامله ازاي؟ كنت بتبقى عايز تجري وتعمل اكشن ومش عارف ايه، تتفرج على فيلم تبقى عايز تروح تقلده، ايا كان انت كنت بتبقى عايز تعمل ايه. بس تخيل لو انت مثلا معاك بايك بيجيب مثلا 300 كيلو في الساعه، وانت عندك 18 سنه اول ما بتعمل كده الموتوسيكل بيطير، فانت حرفيا بتودي نفسك الى التهلكه، يعني ما فيهاش نقاش. طيب حاجة تانية ان البايك بيكون وزنه بيبقى بيزد على السي سي بتاعه، فانت كل ما البايك يكون سي سي اكبر كل ما بيكون وزنه اتقل، فبيكون اصعب ليك ان انت تزقه وتحركه وتمشي بيه، تقف في الزحمة بيكون مهلك ليك جدا. زائد ان انت لما بتيجي تعمل بجسمك كده الموضوع بيبقى صعب في الاول لو البايك تقيل، فبيكون الموضوع اصعب. طيب خلاص انت ما عندكش مشكله في موضوع الوزن وما عندكش مشكله في اي حاجه من اللي انا قلتها اللي فاتت، هقول لك ان في تكنيكس كتير قوي في الموتوسيكلات لازم تتعلمها الاول على بايك صغيره. طيب ايه هي التكنيكس اللي انا ممكن اكون بفتي فيها وبقول لك ان هي موجوده؟ عندك حاجه اسمها الكاونتر ستيرنج. الكاونتر ستيرنج ده ان انت لما تبقى سايق موتوسيكل او سكوتر او ريس ايا كان اي حاجه على تو ويلي وبعدين بتبدا تجري بيها على سرعه عاليه، الحاجه دي مش بينفع تحود الجادون كده. يعني انت مثلا داخل يمين مش هتحود يمين كده، لا، انت بتعمل كاونتر ستيرنج، بتجيب الجادون سنه شمال وتميل جسمك يمين عشان تروح يمين، انت متخيل؟ فانت لو لسه جايب بايك جديد لاول مره وماشي على 200 وبتعمل الجدون كده عشان تحود يمين، هو بيروح شمال، فانت تلاقي نفسك عملت حادثه. فدي مثلا حاجه كاونتر ستيرنج. زي مثلا تكنيكس الفرامل في الاولد سكول، مثلا هو الناس اللي بتفرمل بيزد على دايما ورا ونسبه بسيطه قوي قدام في حاله ان انت حصل قدامك حاجه. زائد البانيك بريك، اول ما بتجيب اي موتوسيكل بتبقى دايما خايف من اي حاجه بتحصل قدامك، فبتعمل بانيك بريك بتدوس فرامل مره واحده تقوم مقلوب. حاجه تانية زي الريف ماتش، ممكن مثلا افرض لا قدر الله الفرامل حصل فيها مشكله، ازاي هتفرمل؟ ازاي هتسقط غيارات؟ ازاي هتسقط غيارات من غير ما تكسر الموتور؟ ازاي تقدر تتحكم في الدبرياج ما تبوظش الدبرياج، ما تفضلش ماسك الدبرياج على طول الموتوسيكل ما يقعدش ينط منك؟ زائد الماسل ميموري، انت لازم يكون عندك ماسل ميموري وانت سايق البايك بتاعتك. الماسل ميموري ان انت امتى تعمل كده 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 كده، بحيث ان انت البايك يبقى ماشي معاك سموز، ما يبقاش فيه مشاكل، ما تلاقيش نفسك انت اتنطرت من على البايك اصلا وانت سايقه. فالحاجات دي كلها عمرك ما هتعرف تعملها على بايك كبير. طب فرضا ان انت ما عندكش مشاكل في الحاجات اللي فاتت دي كلها ودرستها نظري وجبت بايك قعدت تتمرن عليها على الحاجات دي كلها، هقول لك ان البايك الكبير الغالي بيكون مصاريف تشغيله غاليه، زائد ان بتكون لو حصل حاجه فيه بتكون كارثيه. فانت اول ما بتجيب البايك هتفضل ماسك دبرياج كتير، هتبوظ الدبرياج، ممكن تدفع لك مثلا 50,000 جنيه في الدبرياج في بايك مثلا بمليون جنيه ولا حاجه. او يعني يا عمي جبت بايك ياباني ب 200,000 جنيه 300,000 جنيه، هتبوظ فيه دبرياج ب 15,000 جنيه. طب لو جبت بايك صغير تتعلم عليه هتلاقي الدبرياج كله ب 1000 جنيه يا عم بالمصنعيه، فاهم الفكره؟ زائد برضو الحاجات اللي هو الخارجيه، مثلا لو انت عندك مثلا الفبر، مثلا لو انت لا قدر الله وقعت على جنبك مثلا بموتوسيكل صيني، مثلا جبت مثلا الفبر مفيش 1000 جنيه مثلا 2000 جنيه، يعني انت لو بايك ياباني مثلا الفبر ب 20,000 جنيه. فدي كلها حاجات لازم نحطها في الحسبان قبل ما تشتري بايك ياباني. وانا كلامي ده كله للاهالي وللناس اللي عايزه تبدا تسوق موتوسيكلات وشافوا حوادث كتير حاصله. اغلب الحوادث دي لناس مش خبره في الموتوسيكلات، واللي فيهم خبرة بتكون قضاء وقدر، وهو كل حاجة قضاء وقدر طبعا. بس اقصد ما ترميش نفسك في التهلكة. في ناس كتير قوي انا شفتها ومعارف ليا كانوا اول مرة يبتدوا ابتدوا على ريس وتوفوا بسبب ان هم ما كانوش مقدرين الحاجة اللي هم سايقينها، لان هو فعلا فعلا فعلا
لازم البايك اللي انت سايقه يكون مخوفك عشان ما تبقاش مرتاح معاه وانت سايقه لدرجه تخليك تعدي بيه الليميتس بتاعتك. بس كده.